يبا شي اكيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. اليوم نجيب لكم هذا ابو حشيشه، مدري ابو حشيش ادفع بكسم وشيش. ها شوفوا هذا الفرخ ابن الفرخ، ها ما يعرف يشد ويعني ويلطش بالبصمات، يعني ما يقبل يبطل، هو خارط وما يقبل يبطل. هذا التصوير الثالث يا بعد عمري. تمام، شوفوا خلينا نشغل لكم البصمة مالته وشاهدوا وين الربط. ابو حشيش الحلبي النسخة الاصلية، النايت الصبي قبل بنيه، دافع عيب احداث العراق، هالشرموطات المطيه، عيال القحبه، هاي البصمة تتعداكم وتهيج موته موتاكم. اصعد ركبنا القحبه عزرائيل، لهيج كس اختك واختك من ماشي، لافتح كسه مثل شقه البرميل، لهيج كس اختك بين الجميل، ندفع كس امك الحمير. اسمع ولك ابن القحبه ابن الجد. شفتوه عزرائيل والنوب ايش قال؟ ركبنا القحبه عزرائيل، لهيج كس اختك واختك من ماشي، لافتح كسه مثل شقه البرميل. البرميل. لهيج كس اختك بين الجميل، ندفع كس امك الحمير. اسمع ولك. وجميل وحمير، يعني ابن الزربة. وين الربط ابن التيس؟ ها انا بشلع لامك الديس ابن الزربة. وين الربط؟ وينه؟ وين حتى ارد لك الكسرة؟ وينه؟ انا حبيبي انا ما ارد كسرات الزبايل، ادور زلم، ادور زلم بمقام، انا ما ارد، انا ما اشد ويا نسوان ابن الزربة. تيل بخواتك طق شدع. يلا تشاو.